يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يحقق فيما يرضيه آمالنا، فإن أغلى الآمال أن نودع الدنيا إلى جنات النعيم، وأن ننادى ونحن نساق مع المؤمنين مع المتقين إلى جنات النعيم، ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. إذن هناك مجموعة أعمال برحمة أرحم الراحمين توجب لك الجنان، وإليك عمل إنه يسير على من يسره الله عليه. هذا العمل هو أن ترضى بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. الله أكبر. يقول أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال له: يا أبا سعيد، انظر إلى شفقة محمد صلى الله عليه وسلم بأمته وبأصحابه. يا أبا سعيد، من رضي بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، وجبت له الجنة. الله أكبر. إن العبد الذي يرضى بالله ربا بقلب لا بنطق لسان، وبالإسلام دينا بشرائع الدين، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا يرضى به حبا واتباعا وامتثالا، إن ذاك قد وجبت له الجنة. فإنها الجنة لا نستحقها بأعمالنا، لكن المنان جل وعلا يبارك في الأعمال القليلة، ويقول في لفظ آخر للحديث: من قال رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا، وجبت له الجنة. وجبت له الجنة أو دخل الجنة. أيها الأحبة، ما المراد بأن العبد الإنسان أنه يرضى بالله ربا؟ من ذلك الرضا بقضائه، أن ترضى بقضاء الله وبقدره جل وعلا. ترضى إذا وقعت الأقدار المؤلمة في حياتك، أليست بقدر من الله؟ بلى. إذن لماذا الجزع؟ لماذا البكاء وعدم الرضا؟ دمع العين لا يعذب الله عليه، لكنه القلب الذي ما رضي وما استسلم وما سلم. إذن من الرضا بالله ربا أن ترضى بأقداره التي تؤلمك، وأيضا تعلم أن الله عليم حكيم لا يخلق الشر المحض. ومن الرضا بالله ربا أن تحكم دينه الوحي في أمور حياتك، لا أن تبحث عن حكم الجاهلية الأولى، إنما ترضى بأن الله جل وعلا الذي خلقك هو الذي يدبرك، فتسأل قبل أن تفعل، لأنك مستسلم لهذا الرب العظيم الحكيم جل وعلا. ومن الرضا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أن ترضى بشرائع الإسلام وبهديه وبسنته، وأن تحبه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. أيضا من الرضا بالإسلام، هذا الدين العظيم، أن تعتقد بكماله، وأن عقول البشر كلهم لن يصلوا يوما من الأيام إلى هدي شريعة الإسلام
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما. إذن قولوها في أورادكم، وبعد الأذان وفي الصباح وفي المساء أعلنوها بطمأنينة قلب، فإنها من موجبات الجنة. قولوا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، صلى عليه الله ما تعاقب الليل والنهار، وإلى موجب آخر من موجبات الجنة. مرحبا بكم من جديد ومع موجبات الجنة، ونتحدث اليوم عن أمر أيها الأحبة يوصل إلى الجنة عند ذاك الذي يبتغي بهذا العمل وجه الله، إنها الصدقة. إذا جمع الله الأولين والآخرين على صعيد واحد أتت الصدقات لتظل أصحابها قبل أن يزفوا إلى جنات النعيم. تصور هذه الصدقة التي في الأصل أنها مال الله وأنت عبد الله، واقترضك فأقرضته جل وعلا، وبعت مالك له لأنه اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. إن التصديق بالخلف والإنفاق في أبواب الخير ترجو ثواب ذلك، هذا أيها الحبيب موجب من موجبات الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة: من تصدق بصدقة ابتغاء مرضات الله، أي أنه لا يريد بذلك رياء ولا سمعة، قال الحبيب وجبت له الجنة. أي أن الذي يتصدق مصدقا بوعد الله صدقته تكون منجية له من النار. والحبيب يقول: اتقوا النار ولو بشق تمرة. أحبتي، النار الخروج منها بنصف تمرة لا بتمرة كاملة، أي أن الله سبحانه وتعالى يسر لنا وصول أبواب الجنان، وابتلانا بالغنى، وابتلى غيرنا بالفقر، ثم ينظر كيف نعمل جل وعلا. المال ماله، اليوم تدعون، ها أنتم تدعون لتنفقوا في سبيل الله، لكن هل الجميع ينفق؟ البعض يبخل، ويقول الله: ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. جميل أيها الأحباب إذا دعينا إلى الإنفاق في أي باب خير أن نجدد النية، ثم نخرج من المال ونحن نحمد الله إذ فتح لنا باب من أبواب الجنة، وهو باب الصدقة. أبواب الجنة 8، أحد هذه الأبواب اسمه باب الصدقة لكثرة الداخلين إليه أو الداخلين معه. فهل أنت مع الموكب السائر إلى أبواب الجنة فتأتي صدقتك فتدعوك من هنا يا عبد الله؟ وبعضنا معاشر الأحبة ينفق وهو كاره. البعض منا يقول: أنطعمهم؟ هؤلاء قضاؤهم أنهم فقراء، قضاؤهم أنهم مساكين، وقضاؤك أنت أنك مبتلى بهم، فتصدق. وما أجمل أن تتصدق وأن يكون الكسب طيبا، أن يكون، لأن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. فهل تخرج من مالك وأنت من مالك؟ وقد دعا الحبيب نساء الأمة عليه الصلاة والسلام عندما اطلع إلى النار فرأى أكثرها النساء، كان من دعوته لهن أن يكثرن الصدقة. لماذا؟ حتى يحرم الله بصدقتهن أبدانهن وأبشارهن وأجسادهن عن النار. فأنفق من مال الله الذي آتاك، والمنة ليس لي ولا لك، إنها المنة له جل وعلا. اللهم تقبل من المتصدقين واجعلهم في ظل صدقاتهم أجمعين، وأدخلنا الجنة بلا حساب يا رب العالمين. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها
الفصل بالأرحام